السلام عليكم. الله يسعد صباحكم ومساكم جميع بفضل الله وكرم الله. يعني بعد هيك أنا شغل أنتجنا هذا النوع اللي بفضل الله ما حدا سبقنا عليه. مثل ما لكم شايفين برابسة عبارة عن بيرمليات ثوب لبني ومشامشة، طبعا 4 قطع كلهم. هذا النوع اللي كنا عم نقلكم سبحان الله حابين نعرضهم نورجيكم عليهم. بكرم الله هذا يعني هذا النوع ما حدا سبقنا عليه. انا اخوكم ابو غالب كرمو من الشام. شايف هيك بيرملي و4 قطع ومشامشة، يعني الحمد لله رب العالمين. طبعا البيرملي وهو صغير بيكون هيك غامق، بعدين بيفك بياض. والحمد لله رب العالمين. كل هذا بفضل الله المولى، بفضل المولى عز وجل. الحمد لله يعني نحن بهالظروف وبفضل الله الحمد لله في شيء، في انواع جديدة عم ننتجها. يعني في عمل، في شغل بالشام بفضل الله. طبعا الطيور يعني من الشتاء متبهدلين، يعني انا ما كنت بدي اصور المقطع هلا، سبحان الله العالم لانه طولت عليهم بالمقطع، فخفت انه العالم يفكروا انه الحكي ما انه مجرد كلام بس عم نحكي. الحمد لله.